هديكي $100 دول لو عرفتي مين لعيبه الكوره دول. ده ابن النادي امام عاشور. مرموش ابن النادي برضو. ابن نادي ايه؟ ايه هو مش بيلعب في الاهلي؟ دي صفقه عاديه انا وهو عملناها، مالكيش انتي دعوه. مش ده جوز مي كساب الواد اوكا وارتيجا؟ ده جود بلينجهام. جودي جودي مين؟ جودي هتضيع عليا $100. الواد ده على طول فضل صلاح. شاطره. ده النونه. نادي ايه؟ ليفر ايه؟ ليفر ايه؟ اه ليفركوزن. انت بتغششها، انا هتقسم عارفه معاها. انا عارفه ان هو لاعب كوره بيغششني. ايه ده؟ انا بقول له عايزه الاسم يقول لي لا، لاعب انت كوره، كمان يقول مش لي عارفة- كوره. انت مش عارفه تغشي. لا بيقول لك كورتوا مش كوره. ده حتى شبهك زيزو. زيزو شبهي. اه طبعا. انا حلوه كده. هي مش بتقول لك جري؟ انتوا بتجيبوه تاني ليه؟ ده زيزو برضه. لا ده واحد تاني. الواد ده ممثل تركي. ايه اللي جابوه هنا؟ اسمه مش عارفه، باين حاجه اورغول، سعيد اورغول، حاجه زي برافو، كده. ده سعيد اورول. اقفل يا ابني بقى على كده.